على فكرة صوتت لك باول prime. اسماعيل بس خلص. ما دخلك، وانا بنت ما بستحي اقول لك انا خاينه، وانا كلمتي دائما في الارض، okay؟ ما دخلك، ما دخلك، فهمتي؟ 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 حسام، حسام، please please. كرمالي، كرمالي. اسمعي، كرمالي. اسمعي، كرمالي. انا حرة، انا حرة، انت مانيش حتاخذ من راسي، انا ما في، ما في. خلص صار، روحي انزلي لتحت، خدها لتحت، خدها لتحت. خليها تحكي معي هيك، خليها تحكي معي هيك. بس خلص خلص ليان. واحدة ساعة ما تحكي معي هيك. تعالي تعالي شوي. واحدة ساعة ما تحكي معي هيك. تعالي شوي. ايش هذا؟ من امتى هيك بتصرفاتي؟ من امتى هيك انت؟ من امتى هيك؟ انت هيك تحكي؟ خلص يا ليان، ما عاد. لا اطلع من هون، لا اطلع من هون، لا اطلع من هون يا امي، يا امي. اخر العالم، اخر همك كل العالم. شو بدي؟ يا ليان، مش معقول يعني. ليان، you stronger حبيبتي. ليان، كلنا معك حبيبتي. She's good, she's good. ما حدا nobody should يحكم حدا، تمام؟ انت بتعمل اللي بدك اياه، ما حدا بدي اطلع من هون. Listen، ما حدا بيحكم حدا، ما حدا بيحكم حدا. شو صار؟ شو صار؟ لحظة لحظة. طب انا عم بحكيكي يا قلبي، انا عم بحكيكي. يعني شي اشخاص دقدوق وعدني صوت لكريمه مثل المرة الماضية بضربهم. ياسمين، وبيرجع بيخرب بوعده. لك عيب، عيب. بضرب وحياة امي سارة، سارة بضربهم، اذا واحد منهم نزل يسلم عليها هلا بضربهم، يطلع ما بدي اشوف ولا وجه فيهم. خلص روق روق، اول شيء إذا ولا حدا بينزل يسلم، لا. بالنسبة لا. لليان يا ما يسلموا جماعة، يا عليها. جماعة، بالنسبة لليان، إذا ليان صوتت لكريمة، okay، كانت نسمة رح تصوت لشو اسمه، كانت عدلت نتيجة، بعرف. مين كان بعرف. صوت؟ بعرف، بس هو صوتها هيدا وجه كريمة. طلعي فوق. نحن عارفين مين رح يصوت، مين رح يصوت. العمى بقلبها كريمة، ليه؟ ليش تصوت بأول prime؟ ليش تصوت؟ كنا رجعنا اللي بيستحق الصوت، كنا رجعنا قاع. مجنونة. انا صوتت لاحمد لانه بيستاهل يضل هون، واللي عنده كلمة غير هيك يروح يحكيها لامه. مزبوط. انا صوتت لاحمد لانه بيستاهل. برافو عليكي وخلص خلص. Good. I did the same thing. I did the same thing and it's the right thing. We do what we feel is right. ما حدا له ما حدا. خلص روقوا روقوا، عادي. حبيبي سارة ما دخلها، هي ليان طلعت وعاشت على العالم، ما حكت شيء. بس انا قلت لها جملة واحده. جملة واحدة حقيقية قلت لها تتذكري انه صوتت لك باول prime، بس هي طلعت هيك مثل مجنونة، ما عم بستوعب ليش. صوتت لك لانه انا بدي اياك تكون هون. رفع لي راسي دقدوق، برافو. يا ابني اللي تعرف شو اللي بيوجع؟ نفس الشيء وقت ياسمين كمان نفس الشيء. لا انا ما قلت، لا انا ما قلت. برافو برافو، انطت الصورة كثير حلوة. وخليكي اكبر منها لساره. هلا بس تجي ساره اللي انا اسفه ما عيطت عليكي وكسرت شو اسمه، بتكوني كبيرة للصبح. Wow شو بتكوني كبيرة. Wow عن جد انا بدي اعشقك من يوم ورايح. عن جد روحي لعندها، يا اسفه على التكسيره، بتكوني كثير كبيرة ليان قدام العالم برا. والله العظيم شو هالاخلاق الرفيعة اللي عندك اياها. Please نينا، نينا خليك شوي. Okay please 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 please. معلش معلش معلش، هي معها. سارة، سارة، ليان جاي تصالحك على التصرف اللي تصرفته معك. أنا وعلى جاي التكسير. أعتذر لك على التكسير اللي التكسير اللي كسرته، على طريقة حكي. أنا آسفة. كسر اللي بدك اياه، مو بيتي. معلش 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 معلش. انت بتعرفي انه انا بحبك كثير وهذا اللي صدمني. سارة أقول جاي لك تصالحك شيء، سارة. أقول لك أنا ما رح أبرر وما رح أحكي، ما رح أحكي ولا شيء، بس اللي كان صاير فيه هناك الله بيعلم فيه. سارة بوصل. خلص عادي. انتوا اخوات وخلص، ونحن كلياتنا اخوات وما في حدا مميز عن حدا. فريم مثله مثل جilbert، مثله غير مثلي، هيك مثله مثل حكي حسام. ما في عندي. أنا Okay؟ نحن بعتذر. هون كلياتنا اخوات. بعتذر من كل قلبي، خلص. احنا كلياتنا هون اخوات. سارة، سارة. والله سارة مو طبيعية هالبنت. لا wow. في كذا شخص لازم يطلعوا على هوليود، والله بياخذوا اوسكار. عملت الشيء صح. دائما انت كوني مقتنعة بالله. بدي الثلاثي المصري يضل هون لل final، بدي اضل اصوت له. هاي والرباعي اللبناني. يلا عدالة، هي عدالة، هي اللي عدالة هي. كريم ما لحقتش اقول لك مبروك. هي فلسطين. والله حقيقة معادين الكرمال عاملين جاتوه مش الطريقة. عم يتفق على العالم مع العالم علي، واهلي ما بيكذبوا، واهلي قالوا لي اياها بالحرف. ورجعت انا نسيت الموضوع، تركته، كبيته، فتحت صفحة جديدة ثاني مرة. بيوعد انه يصوت لياسمين، وبيرجع بيخلف بوعده على المسرح. وثالث مرة هلا بيوعد انه يصوت لكريم وبيرجع بيخلف بوعده على المسرح. انا بس حابة افهم انه هو رجال قد كلمته ولا مانو رجال ومانو قد كلمته. اذا مانو رجال خلص بنشيله على جنب، ما بنعتبره من السوريين، بنحطه على جنب. اذا رجال لنفهم حالنا شو عم يفكر هذا الزلمة، بس لانه عيب وطالنا راس.